أنا بقول لإخواني اللي يشاهدوني وخاصة النساء والرجال جميعا، اليوم عندنا مشكلة كبيرة في فلتة اللسان. الغيبة ليست سهلة، ترى الله بيحاسبنا على كل كلمة نقولها. أقول لإخواني أخواتي، بعضكم مصلي مسبح مهلل فيه خير، لكنه إذا جاء ذكر الناس أعوذ بالله انفلت شيطانه وطار لسانه. يا جماعة ترى الغيبة والنميمة، خاصة النميمة ونقل الكلام، سببت أحيانا طلاق، وسببت شك بين الزوجين، وسببت فرقة، وآذت الناس، وفصلت شخص من وظيفته، ومنعت صاحب حق حقه، وظلمت وفعلت. والله جل وعلا لن يترك الظالم إذا ظلم ذلك المظلوم وتسبب عليه. تخيل واحد يرفع كفه، يا رب كل من أخطأ في حقي ولا تكلم في عرضي ولا اغتابني اللهم أهلكه أو افعل به كذا. وش راح يكون موقفك؟ وصية محب، وصية مشفق، وصية لكل رجل، وصية لكل امرأة، وصية لكل شاب، وصية لكل مغرد، وصية لكل من يتابع. أقول اتقوا الله، لا تطلق لسانك ولا قلمك ولا جهازك الذي تحمله بين يديك في أعراض الناس اتهاما. إن كان فيه ما تقول فقد اغتبته، وإن لم يكن فيه ما تقول فقد بهته. وكلا الأمرين خطيرين. الغيبة، النبي في الحديث أنس البخاري لما عرج به إلى السماء يقول اطلعت على أهل النار فوجدت أناسا لهم أظفار من نحاس يخمشون وجوههم وصدورهم، قلت من هؤلاء يا جبريل؟ قال أولئك الذين يأكلون لحوم الناس فيقعون في أعراضهم.